الفيلم ديالنا كيبدا مع أسرة هندية كتعيش في النرويج. ديبيكا والزوج ديالها أنيرود عندهم زوج وليدات بنت وولد، وكانوا عندهم زوج بنات من دار الرعاية للأطفال كيديروا التقييم ديالهم. وهذه 4 شهور وهما كيجيو لعندهم. ملي كانوا غاديين قالوا لديبيكا باللي غدا غتجي معاهم المسؤولة ديالهم، وباللي آخر نهار غيجيو لعندها. داكشي اللي كان جاو في النهار الثاني وجات معاهم المسؤولة قالت لأنيرود انت ما كتساعدش مراتك في الشغل ديال الدار. قال لهم واش مراتي تشكات لكم تقلق وناض. قال لهم غيدير اتصال ويرجع. وحده فيهم قالت لديبيكا راجلك تعطل، سيري عيطي ليه انا نشد لك البنت. عطاتها ديبيكا البنت، طلعت لعند راجلها بدا كيتخاصم معاها. قال لها واش بغيتي نلبس حوايج العيالات وندخل حتى انا للكوزينه. قالت ليه ديبيكا راه غير سوء تفاهم، انا اللي قلت هو انت كتمشي للخدمه وانا كنهتم بالدار والوليدات. شويه بان ليها متسرجم. البنات والمسؤوله غاديين كيجريو وداو معاهم البنت الصغيره. نزلت لعندهم كترغبهم يردوا ليها البنت كتبكي، والو ما رحموهاش وبقات كتجري من موراهم حتى طاحت. الحق عليها انيرود، تبعوهم بالطوموبيل لقاوهم وصلوا للمدرسه ديال ولدها، وحتى هو داوه ليها. ديبيكا ما تحملاتش وغيبات. ملي فاقت لقات راسها في السبيطار وراجلها كيهضر مع واحد من دار الرعايه ومترجم هندي. قال لهم المترجم الوليدات غتكون الحضانه ديالهم تحت دار الرعايه، وباللي التقييم اللي دار انهم ما قادرينش يربيو الاطفال. قالت ليه ديبيكا بنتي مازال صغيره وكنرضعها، وولدي ما كياكلش الا ما وكلتوش بيديا. قال لهم الراجل الثاني غنتناقشوا في هذا الشيء في الجلسه مع اللجنه، وعطاهم رقم محامي مكلفه به الدوله. ولكن ديبيكا ما قدراتش تصبر ومشات لدار الرعايه، بقات كترغب السيكوريتي يدخلها تشوف وليداتها، ما خلاهاش تدخل. قال ليها بلي ولادها اصلا ما كاينينش هنا وباللي راهم في دار الرعايه. قالت ليه ديبيكا فين كاينه؟ قال ليها ما عرفتش، وبقات جالسه تماك حتى جا لعندها انيرود وداها. قالت ليه ديبيكا خاصنا نديروا محامي خاص، وباللي هذا المحامي اللي دارت لهم الدوله اكيد غادي يكون في صفهم. قال ليها راه المحامي الخاص خاصو بزاف ديال الفلوس، وبقى كيتخاصم معاها. قال ليها بارك ما تشكي في كل شيء، زائد هذا الشيء غادي ياثر ليا على طلب الجنسيه. النهار الثاني اتصل بها الاب ديالها، ما تحملاتش وبقات كتبكي. قالت ليه بلي داو ليها وليداتها، وملي سالات الهضره بقات جالسه كتغوت بسميات وليداتها. مشاو لعند المحامي اللي وكلت لهم الحكومه. قال لهم اعتبروني صديق ليكم، وقال لديبيكا تعاود ليه كيفاش بدا هذا الشيء كامل من النهار الاول، وعطاهم ورقه فيها اتهامات اللي موجهه ضدهم، من بينها كتوكل ولادها بيديها وكدير لهم الكحل وكتنعسهم حداها، وباللي خاصها دير بعض التغييرات في اسلوب حياتها. وقال انيرود حتى انت داروا اتهامات ضدك باللي ما كتعاونش مراتك في الاعمال المنزليه. طمنهم المحامي باللي غيربح القضيه، ونصحهم يرجعوا للهند او لا ينتقلوا لشي بلد اخر، والا غيبقاو ديما مراقبينهم. من بعد شي ايام كانت عندهم زياره يشوفوا الوليدات، غير شافوهم عنقوهم، وبقات ديبيكا كتبكي. قالوا ليها ما تبكيش قدام الوليدات حيت غيأثر على النفسيه ديالهم، وبلا ما تزيد تعلقهم بها اكثر. ما قدرتش تحبس دموعها وهما يحيدوا ليها الوليدات. من بعد واحد المده جاو لعندها والديها يساندوها. نهار ديال الجلسه دافع عليهم المحامي مزيان، قال باللي هاد الاتهامات مجرد ثقافات مختلفه، وطلب يرجعوا الوليدات لوالديهم. فعلا تحكم الحكم لصالحهم، وصدر القاضي الامر يرجعوا لهم الوليدات في ظرف 24 ساعه. في النهار الثاني ملي مشاو يجيبوهم هنا كانت الصدمه. قالوا لهم جانا امر بايقاف الحكم، وملي جاتهم شاهده جديده واحد الام قالت باللي دارهم غير ملائمه يعيشوا فيها الاطفال. ديبيكا ما استوعباتش انها ما غتاخدش ولادها، دخلت كتقلب عليهم ما لقاتهمش، لقات غير المحفظه ديال ولدها وما بغاتش تخرج لهم. خرجها غير الاب ديالها وراجلها غير بزز. اتصلوا بالمحامي وقال لهم باللي عزلوا على القضيه، وقالوا ليه باللي تاثر عاطفيا بالقضيه، وباللي هذه القضيه ديالهم تحولت للمحكمه العليا. وقبل ما يكمل كلامه قطع عليه انيرود، وبقى ثاني كيلوم ديبيكا. في الجلسه الثانيه تلاقوا مع المحامي ديالهم، وديبيكا ما ارتاحتش ليه نهائيا. بدات الجلسه دار الرعايه قالوا باللي ديبيكا غير مستقره عقليا، وعرضوا فيديو فيه شهاده ديال المعلمه والجاره ديالها، وكلهم قالوا باللي هي ام مهمله وما كتهتمش مزيان بوليدات. المحامي حاول يدافع عليهم وقال باللي ما كاين حتى شي دليل على هذا الكلام اللي يتقال، زائد انه الاطفال ما غيعيشوش في شي بلاصه افضل مع والديهم. في الاخير حكم القاضي يبقاو الاطفال في دار الرعايه. وقبل ما يخرج القاضي وقفات ديبيكا قالت ليه ما نقدرش نعيش بلا ولادي، وغندير اي حاجه على قبلهم، ومستعده نطبق
الشروط ديالكم، غير يردوا لي وليداتي. ولكن القاضي لا رحمه لا شفقه، ومشى وخلاها كتبكي. رجعت للدار وبقات كتفكر اللحظات اللي دوزات مع ولادها، حاولت تعيش مع الوضع حتى من الحليب ديالها كانت كتديه لبنتها. من بعد شهرين تلاقات مع واحد صاحبتها داتها لعند وحده سميتها رابيه، حتى هي داو ليها ولدها. قالت ليها صاحبتها هاد دار الرعايه خطيره، كيغريو المهاجرين يجيو للبلاد، من بعد كياخذوا ليهم ولادهم وكل شيء متورط، القضاة، المعلمين، العائلات اللي كيتبناو، وخصوصا المحاميين. كل ما دخلوا ولاد كثر لدار الرعايه كل ما ربحوا فلوس كثر. وقالت ليها بلي ولدها ما مرتاحش في دار الرعايه، وقطع حتى الهضره، والحليب اللي كتصيفط لبنتها ما كيوصلها. وراوها فيديو فيه ولدها كيبكي عليها. ديبيكا مشات لعند انيرود، عاودت ليه كل شيء، ولكن هو الهم ديالو الوحيد هو الجنسيه، وقال ليها ما دير حتى شي مشكل اللي غيأثر على طلب الجنسيه. ملي فقدات فيه الامل مشات للدار، جمعات حوايجها ومشات للمبنى فين عايشين ولادها. دخلت بالتخبيه وداتهم بلا ما يشوفوها. ركبت في التران، وصلت للمحطه، نزلت وهي غاده بانت ليها الطوموبيل ديال البوليس. رجعت دخلت منين كيخرجوا الناس، طبعت الباسبور، بقات غاده وهي خايفه ومتوتره. عطات البوليسي الباسبور، وقف عليها البوليسي الثاني، عرفها وحيدوا ليها ثاني وليداتها. من بعد عطوها زوج اختيارات، اما تدخل السجن او ترحل وترجع للهند. في الاخير تحكم عليها بالترحيل. ملي رجعوا للدار بقى كيتخاصم معها انيرود، وضربها وردات ليه الضربه، داها وسد عليها في واحد البيت. من بعد مشاو والديها، وجا النهار ديال المحكمه، دافع عليها المحامي وجاب ادله باللي اصلا ما شافهاش طبيب، كيفاش حتى حكموا عليها دار الرعايه باللي هي مختله. وجاب بيريت كانت معلمه في دار الرعايه، جراو عليها ملي لقاوها صيفطات فيديو ديال ولد ديبيكا، وباللي ولدها ديما كيبكي وكيسدوا عليه في واحد البيت مظلم. وما قالت والو في الاول حيت كانت خايفه لا ياخذوا ليها ولادها حتى هي. في الاخير المحكمه حكمت باللي ديبيكا غير مستقره عقليا، والاطفال غيبقاو في دار الرعايه ويعرضوهم للتبني. ملي رجعت للدار لقات والدين انيرود، وبقات حماتها كتلومها باللي ما قدرتش حتى تحافظ على ولادها. النهار الثاني خرجت من بعد ما عرفت باللي وزيره ديال الهند جات للنرويج باش دير صفقه اتصالات. ملي سالاو بدات ديبيكا كتعاود القصه ديالها، واخا بعيده كل البعد على الموضوع ديالهم. حاولوا يسكتوها ويمنعوا الصحافه من التصوير، وقالت باللي النرويج خداو ليها اولادها حيت ما معترفينش بالثقافه الهنديه، وطلبات باش الحكومه الهنديه تدخل وتساعدها، حيت لو كان الهند حيدت لشي نرويجيين ولادهم راه غتدافع عليهم الحكومه ديالهم. ملي رجعت للدار اتصلوا بانيرود العائله اللي متبنيين ولادهم باللي بنتهم كتبكي وما قدروش يسكتوها. مشاو لعندهم، ديبيكا غير هزات بنتها سكتات. انيرود خرج للحديقه يشوف ولده، شاف فيه وتصدم ملي ما عرفوش. المفاجاه الحكومه الهنديه الغات صفقه الاتصالات بين الهند والنرويج حتى يرجعوا لديبيكا ولادها. ودار الرعايه باش ينقذوا نفوسهم مشى المترجم لعند اخ انيرود، عرض عليه ياخذ الحضانه ديال الاولاد مقابل 10 ديال المليون في السنه. اللي خاصو هو اقناع ديبيكا توقع عليه، فاقتنع ووافق على العرض. بدات الجلسه. دار الرعايه قالوا ليها ما غنعطيوكش الحضانه، وخاصك تعطي الحضانه لشي واحد تايقه فيه. قالت لهم عطيوها للاب ديالي، قالوا ليها راه فايت 50 عام. نقز الاخ انيرود قال لهم عطيوهم ليا. ديبيكا ما بغاتش وناضت. تبعها انيرود كيحاول يقنع فيها، وقال لها راه غير مجرد ورقه، ولادك غيكونوا معاك. اقتنعت ديبيكا ووقعت لهم على الموافقه. رجعت للهند وهي كتوجد وفرحانه تلاقى مع ولادها، ومشات لدار والدين انيرود باش تاخذ ولادها، ولكن ما لقاتهمش. قال لها اخ انيرود راه ما تقدريش اصلا تشوفيهم بلا الموافقه ديال النرويج، والنرويج مازال ما عطاوك الموافقه تشوفيهم. اتصلت بانيرود ولكن كان طافي التليفون، وجات الام ديالو وجرات عليها وقالت لها بلي ولدها راه دفع للطلاق. رجعت النهار الثاني تشوف ولادها، ولكن جراو عليهم ثاني. من بعد عامين دفعت القضيه للمحكمه ووكلات محاميه. قالت المحاميه بلي الاطفال ماشي في امان تحت حضانه اخ ديال الزوج ديالها. وفي واحد اللحظه كيبان ديبيكا اللي كان المحامي ديالها جا باش يدافع على النرويج، قال بلي النرويج هي اللي كتصرف على الولاد لحد الان، وقنع اخ انيرود يتنازل على الحضانه، وطلب
طلب ديبيكا للشهاده، قال لها واش قادره توفري الاولاد الاحتياجات ديالهم وواش عندك شي مدخول. قالت ليه ديبيكا دابا ما عنديش ولكن غنخدم وغنوفر لهم كل شيء. قال المحامي القاضي من الاحسن تحكم ناخذوا الاطفال للنرويج تما غيعيشوا احسن. وانيرود قال بلي ديبيكا مختله عقليا وبلي غير كان صابر معاها هاد السنين وما غتقدرش تعتني بالاطفال وباللي حتى الحضانه ما بغاهاش. دافعت عليها المحاميه وعطات للقاضي زوج ورقات فيهم زوج تحاليل دارتهم ديبيكا باللي هي سليمه عقليا، وقالت لانيرود كيفاش عشتي هاد المده كامله مع مختله، وعرضات فيديوهات كيفاش كانوا عايشين عاديين وكان مرتاح. ملي شاف راسو حصل قطع عليهم الاتصال. دامت القضيه في المحكمه 3 ايام وقبل ما ينطق القاضي بالحكم طلب يشوف الوليدات. البنت غير شافت امها مشات كتجري لعندها والولد عطاها الشوكولات، خدا الشوكولات ومشى حتى هو كيجري لعند الام ديالو. هنا القاضي فهم اش من حكم غيحكم به، واخيرا القاضي حكم بالحضانه للام. فرحات ديبيكا وكل شي فرح ليها حتى المحامي ديال النرويج، وعاشت ديبيكا في سعاده مع وليداتها بعد صراع دام 3 سنوات.